السلام عليكم خاوتي، اليوم جيناكم فيديو جديد. خاوتي طولت عليكم بزاف على بالي. اليوم جيناكم في Free Fire. طولت عليكم بزاف على بالي بلي بزاف بزاف، parce que كانت فترة الاختبارات، يعني بيا طولت عليكم. لو كان ماشي فترة الاختبارات، لو كان عندي شحال ملي حطيت لكم فيديو. خاوتي راح نقول لكم خبر مفرح جدا. مور ما نحط لكم هذا الفيديو، انايا جاني واحد ال programme في راسي نولي نحط لكم les vidéos كل يوم زوج، كل يوم زوج les vidéos ولا خلوها ثلاثة. خوتي كي شوفوا خوتي، انتم اكتبوا لي في التعليقات ياك كيما حبيتوا، خلوها يا ثلاثة يا زوج. انا اليوم انا راح ندير لكم ثلاثة. هذا بدينا ب Free Fire، وما كان نروح ندير لكم واحد تاع FC Mobile، ومن بعد راح ندير لكم واحد تاع The Last of Us Part 1. ليكم حلقة أولى خاوتي، حتشبعوا معايا فيديوهات. المهم خاوتي اضغط على الجرس لتحميل هذا الفيديو ونشروه لي ياك خاوتي، باش كشغل راكم عارفين، ديروا abonner و j'aime ولحقوا لي. خاوتي نتحداكم تلحقوا لي هذا الفيديو الى 50 مشاهدة ولا 100. خاوتي 100، هيا روحوا خاوتي ياك، ونتحداكم تلحقوا لي عدد اللايكات تاعو الى 100 تانيتيك. واكتبوا لي في التعليقات اذا ندير لكم كل يوم زعما 4 ولا 3 ولا زوج. هي لو كان ندير لكم 4، بالكم خاوتي واش ندير لكم؟ ندير لكم نبداو Free Fire وما كان FC Mobile، وما تك نروحو Last of Us Part 1، وما تك نروحو واسمو Red Dead Redemption 2. واذا حبيتو 5 نروحو لوسمو واسمها خاوتي، يا ربي واسمها، فيفا. ما يفتح خاوتي بزاف عليا والله، راح احط لكم زوج يلا، وانتم كيما حبيتو، انا ماشي بزاف عليا، نتوما كيما حبيتو في التعليقات كتبوا لي، وهيا نبداو. خوتي قالوا كاين الناس بزاف يلعبوا به يا خوتي. شوفوا عندي واحد صاحبي، حيا راح، غير جيت حنقول لكم هذاك صاحبي راح. دخلنا خوتي، دخلنا كسروا شوية خوتي. نلعب خوتي، اكتبوا لي في التعليقات واش من الأسلحة المفضلة تاعكم تاع Free Fire، وإذا تعرفوا شوية، واسمهم خوتي. خوتي داروا تحديث جديد هايل خوتي، ليك خوتي هنايا والله غير هايل يا خوتي. عم بكش نقلق، يقلقوني كي زعما نحب نقتل وما يقتلون. معليش خاوتي، معليش normal خاوتي. نقول لكم واش نحيت الصوت باش ما تجيناوش كي يكون تيري ولا اخر، على بالي نحيت لكم الصوت. وانتم اكتبوا لي في التعليقات اذا نخلي لكم الصوت ولا ما كان لا. ياك خاوتي، خاوتي الله غرني بحبه، ماشي بحبه، حني في normal بصح يا وصرا normal خاوتي. connexion شحال هايلة جدا. خبط خاوتي، شحال انا درت لكم ال retard ولا غير نسيت شحال ما حطيت لكم شي فيديو. خاوتي تهلاو لنا في المشاهدة تاع الفيديو الاخر، تهلاو لنا فيها في المشاهدة تاع الفيديو الاخر هذاك تاع العودة الى القناة القديمة، هذاك تاع Free Fire. خاوتي الناس ما تعرفوش تاع Free Fire هذاك. نكوتي نبداو. يو لا لا خوتي، هاد السلاح شحال نحب نلعب يا ولي خوتي. قتل خوتي، خوتي انا ولينا. يا درت dégâts، قريب درت dégâts خاوتي. الله يا معليش خاوتي. الفيديو شحال ندير منه دقيقة؟ ما على بالي خاوتي، 5 دقايق ولا. خاوتي عليك الله، ونتلاقاو في الفيديو الجاي.